عسلامة. اليوم باش نعملو كاتو نوع اخر، gâteau Raffaello cake. Raffaello cake اللي نعرفو chocolat Raffaello، اللي هي la base نتاعها chocolat blanc et noix de coco. اللي هذا باش نستحقو génoise amandes. Génoise amandes باش ناخذو 6 ولا 7 عظمات، كانهم صغار 6، كانهم كبار quoi 6، كانهم صغار 7. من هوني خديت 7 خاطر حسب تشوفوا صغار les œufs تاعي. خديت، on a séparé le blanc des œufs, des jaunes. هذوما ال blancs طلعوهم en meringue. نسحقوا مع 6 7 عظمات، نقولوا نحنا صغار ولا 6 كبار، 200 غرام سكر، 100 غرام poudre d'amande، 120 غرام فرينة، des gouttes d'extrait d'amande. Voilà هذا l'extrait d'amande. ونسحق pincée de sel. اول حاجة نعملوها، sucre vanillé bien sûr، اللي يحب sucre vanillé. اول حاجة نعملوها هي باش نطلع le blanc d'œuf نتاعي. ها نحط le blanc d'œuf تاعي باش نطلعو، هو تبدا الكشكوشه كالعادة، الكشكوشه البيضة تاعنا تبدا ونحن نبدا نزيدو في السكر نتاعنا sur deux ولا trois fois. ال blanc تاعي حضر bien fait. شوفوني bec d'oiseau. ال blanc تاعنا شوف فيه قداش blanc. Voilà حاضر، باش نخليه de côté. هوني باش ناخذ jaune d'œuf نتاعنا، هوني باش ناخذ jaune d'œuf نتاعي باش نزيدو les gouttes d'amande، مش برشا، باش نزيدو فوق ال jaune تاعنا. نخلطو مليح. Voilà باش نزيدو doucement. نزيد بشوية، نحاول نطلع من غير ما نطيح ال blanc d'œuf نتاعنا، doucement. شوفوني كيفاش ال jaune d'œuf نتاعنا دخل في ال blanc. باش نزيد توا l'amande نتاعي sur deux fois، كيف كيف c'est la même chose. نزيدو من اللوطه للفوق باش ما تحنش الميرانغ نتاعنا. توا باش ناخذ 120 غرام de farine نتاعي نحطهم en pluie بشوية بشوية comme d'habitude، من اللوطه للفوق من غير ما نطيحو الميرانغ نتاعنا. Entre-temps نحط ال four نتاعنا على 180 degrés، نحطو يسخن 180 degrés. نكملو ال mélange. هوني ال mélange نتاعنا حضر ça y est، شوف ال texture نتاعو. باش ناخذ ال moule تاع 22 ولا 23، كل شنو عنده. انا خدت 22، عملت papier cuisson، عملتها بالزبده والفارينه. باش نصب ال mélange نتاعي. نشوفوا الكاتو بتاعنا ça y est حضرت. شفت قداش عليت، خليها تبرد بالكدا بالكدا، ما تتمسش، خليها تبرد. بعد ما تبرد نقول كيفاش نعمل الديكوباج نتاعنا. نجم نستحقوا عندنا les moules تجينا قد قد، نجم نقصوها بهذيا والا نقصوها نقمروها. تنوريكم كيفاش نقصوها sur 3 ولا 4 étages. Voilà ال gâteau نتاعنا طابت. Voilà بردت مليح. Voilà شفنا l'épaisseur تحصلنا عليه. باش نقصها، باش نحي الساعة tête هذايا doucement، باش نقصها sur 3 ou 4 génoises. تو باش نتعداو l'étape الثانية نتاع ال Raffaello cake نتاعنا باش قاعدين نخدمو فيها توا. كملنا bon les génoises et cetera. تو باش نحضروا ال crème. ال crème تاعنا نستحقوا 200 غرام chocolat blanc، 40 غرام du lait de coco اللي هو نجمو ناخذ noix de coco نتاعنا نبيتوه في الحليب، ناخذ quantité مثلا حكيت انا خديت 40 غرام، يعني 40 غرام presque، نبيتوه بعد نصفيها. voilà، ناخذ 250 غرام ماسكاربون، ما عندوش ماسكاربون نرجعو بال fromage، fromage blanc quoi، 30 غرام de sucre glace، وعندنا 500 غرام de crème تاع liquide تاع Vanoise اللي نعملو بها نطلعو بها les mousses، وناخذ 40 غرام noix de coco، 40 غرام noix de coco هذه باش نخدمو بها الكريم. وهوني نشوفو عندنا noix de coco هذه باش نزينو بيه من بعد الجاتو نتاعنا. اول حاجة نعملوها باش ناخذ bon هوني باش ناخذو 200 غرام de chocolat blanc تاعنا، نحطهم bain-marie معاهم 40 غرام تاع lait تاع noix de coco، زوز ببعضهم نحطهم bain-marie. Entre-temps هوني ناخذو نوجد 500 غرام ناخذو 500 غرام crème Vanoise باش نطلعوها، لازمها تكون باردة. C'est bon. باش نحطها في ال batteur. هوني باش نحل الماسكاربون نتاعي. ناخذ الماسكاربون نتاعي نحلو بالكدا، نجم نستعملو ال batteur زاده. هوني c'est bon ال crème تاعي طلعت، نحطها de côté، نحطها تبرد. الشوكولا نتاعي ça y est ذابت، خليها حتى تبرد. نعاود نقولوا حطينا 200 غرام de chocolat blanc مع 40 غرام lait de coco، noix de coco، lait de coco voilà. اللي ما عندوش كما قلت ينجم ياخذ حليب، نفس ال quantité نتاع الحليب ونتاع noix de coco، يحطهم مع بعضهم ليلة كاملة يباتوا في الفريجيدير، ومن غدوه ينجم يطيبهم شوية juste يدفي شوية الحليب ويصفي، تحصل على ال lait نتاعنا اللي استحقيناه. Voilà هنا les génoises نتاعنا les 3 biscuits à l'amande خدمناهم، نحطهم de côté باش نبداو نخدمو الكاتو نتاعنا. هوني حطيت ال mélange تاع الشوكولا مع الماسكاربون باش نبدا نخدمهم. نحاول ندخل ال chocolat blanc في الماسكاربون نتاعنا ولا fromage blanc. توا هوني le temps اللي يبرد ال mélange نتاعي، عندي هوني presque 30 غرام sucre glace باش نحطهم en pluie. Voilà نعملو ضربه اخرى en même temps يتحل باش نكمل ندخل ال mélange de lait. شوفوا هوني ال texture اللي عندنا تاع chocolat blanc وال mascarpone. تو باش ناخذ ال mélange تاعنا نزيدوه هوني بشوية بشوية. هوني بعد ال mélange الكل دخل مع بعضه، ال mélange تاعي تاع chocolat blanc. بال crème mascarpone. عندي هوني 40 غرام نتاع noix de coco râpée باش نحطهم. نكمل mélange. ال crème تاعنا حضرت، تو باش نبداو نعملو المونتاج نتاعنا. هوني عندي mélange تاع lait de noix de coco خدمته، نسقي بيه الجينواز تاعي. شوفوا هوني نسقي بالكدا بالكدا في الجينواز، تلصقها مليح مليح. نجمو راهو حتى من غير lait de noix de coco، يعني نجمو نعملو jus de fruits، حليب، نعرفش انا، sirop اللي هو ماء وسكر. هوني قاعدين noix de coco. تو نزيدو هذه ال couche الاخرى تاعنا تاع الكريم. بعد نوريكم كيفاش نزينوها. هوني باش نبدا نعمل الماسكاج نتاعي، لازمها الكل تتغطى. bon مش باش تجيك يعني قد قد، خاطر نعرفوا noix de coco c'est déjà هما حبات صغار، يعني مش باش تجي حاجة مستوية على الاخر، اما باش نحاولوا le maximum. عملتها presque Raffaello cake نتاعنا. voilà طب باش ناخذ chocolat Raffaello نزينو بها. Comme ça. Ça. Et voilà, c'est terminé. الجاتو بتاعنا حضرت Raffaello. باش نقولوا هوني راهي كلها noix de coco. Voilà واللي قعدوا عملناهم des verrines.